السلام عليكم ومرحبا بكم في مجال الطباخه. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم عصير جد هائل وكيجي لذيذ بزاف وصحي بالتفاح والحامض. تبعوا معي الفيديو باش تشوفوا المقادير وطريقه التحضير، وإلا عجبتكم الوصفه ديروا لايك وخليوا لي تعليقاتكم، واللي كيزور القناه ديالي لاول مره انضم لها بالضغط على الزر الاحمر صابوني مع تفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. عندي هنا في المقادير 3 الحبات ديال التفاح، وعندي حبه ديال الحامض او الليمون اللي مغسولين مزيان، وعندي هنا السكر حسب الذوق تقريبا 3 حتى ل 4 المعالق، وعندي نصف لتر ديال الماء، وكميه الماء كتبقى على حسب الرغبه. غادي ندوزو دابا للطريقه. غادي ناخذ التفاح وغادي نحيد ليه دوك العظومه اللي كيكونوا في الداخل، غنخليه بالقشره ديالو باش هكا كنستافدوا منها. غنجيب الكاس ديال الخلاط وغادي نبدا نقطع ونحط فيه. وبالنسبه للحامض انا غادي نزول ليه القشره وغنزول ليه ايضا العظم ديال الداخل، ضروري تحيدوهم. ممكن تخليوه بالقشره ديالو، غير تزولوا العظام فقط. وغادي نضيف السكر والماء وغادي نطحنو جيدا. صافي ملي كيتطحن مزيان دابا غادي ندوزو باش نصفيوه، باش كنتخلصوا من دوك الجلوفه اللي كيكونوا في الحامض. وهكا كنكون وصلنا لنهايه الفيديو. نتمنى الوصفه تنال اعجابكم وتجربوها. الى عجبتكم ما تنسوش بحال ديما تدعموني بتعليقاتكم، والوصفه ان شاء الله غادي تلقاوها مكتوبه في صندوق الوصف ايضا في طباخه.com. وما تنسوش ايضا تزوروا الصفحه ديالي. بالصحه والراحه، الوصفه قادمه ان شاء الله. في امان الله.